حبايبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين. اعذرني لان ما منزل انا مقاطع، صار لي تقريبا 9 ايام. لكم قبل اشاهد الفيديو لايك واشتراك من يدك حلوة، وخلونا نستمر، ان شاء الله نطب مليون مشترك باقرب وقت. اليوم راح نبحث عن الطيور البرية وصيد السمك، ولو هو شباب المشروع او نهر يعني نشف، ماكو بيه ماي، صار جفاف. خليكم ويانا. نوقف على هاي النار ونتوجه توصل. يا شباب هسه راح نوصل. وهسه شباب راح نطب هذا النهر، راح ندخله ونستكشف اي شيء. شوف دخوله صعب شوي. وبعد ما دخلنا وصارت تقول غابة. خلوكم وياي. ماكو سمكة. انا شوف صار الماي، صار جوجي في الماي. والله شباب صار جوجي في الماي دوم. هنا ما نقدر شباب نصور، لازم نصعد للجهة الثانية. خلوكم.